بالنسبة للمؤتمر الرابع عشر، مؤتمر الشهيد الخالد سيد محمد، في الحقيقة كان مؤتمر تم في ظروف جد جيدة، خاصة فيما يتعلق بكونه محطة سياسية لتقييم المكاسب اللي حققتها الثورة في هذه 40 سنة، والشيء الآخر أنه يتزامن مع 40 سنة من هذا الكفاح والنضال، بالتالي هذا كامل يخليه يعود محطة متميزة من كفاح الشعب الصحراوي، محطة متميزة فرضت على الصحراويين كاملين على أن يقعدوا يجمعوا يناقشوا يخلصوا أولوياتهم، يخلصوا من المكاسب الأشياء اللي لازم يتم التركيز عليها وتحسينها. تم في ظروف جيدة لأنه ميزوا ياسر من الديمقراطية والاحترام، احترام الرأي والرأي الآخر، وهذا بالطبع شيء شهدت عليه النقاشات اللي كانت مفتوحة لكل المعتبرين، والفرصة كانت أعطيت لكل المعتبرين بغض النظر عن وجهات النظر. وأنا نشيد باختلاف وجهات النظر، لأنه كان فيه يعني تباين كبير ما بين وجهات النظر، غير نختار نضيف على أن هذا الاختلاف ما قضى الحق الجوهر. هذا اختلاف كان دائما شكلي، كان دائما في السياق، كان دائما في الأمور الشكلية والله السياق اللي تتم بها الأمور، ولكن هذا الاختلاف أبدا ما قضى الحق المقدسات ولا قضى الحق المصير، لأن الصحراويين كاملين مجمعين على المصير، مجمعين على حقهم في الحرية والاستقلال، مجمعين على استرجاع وطنهم، مجمعين على القضية الصحراوية قضية تسوية الاستعمار، مجمعين على أنه نصر يلا يجيبوه لا الصحراويين ولا يجيبوا لهم حد ثاني. بالتالي هذه هي اللي أنا نسميها المقدسات اللي كان عليها الإجماع الوطني. بالنسبة لاختلاف الرأي كان إقبال يعني تمثل في كيفاش لا يطبقوا هذه الاستراتيجية، كيفاش لا يمشوا إلى كيفاش لا يطبقوا هذا البرنامج، كيفاش لا ينعدلوا هذا القانون. يعني كانت أمور تتعلق بالسياق اللي قايسة يعني الأهداف الكبيرة. بالتالي زين عندي على نخلق ياسر من مشاركة الشباب، وزين عندي نهني قبال يعني هذه الروح، لأن الثورة الصحراوية بدأوها الشباب، ولأن بالطبيعي هذا خلاني نفرح، لأني من شفت اهتمام الشباب خلاني نفرح على أن هذه الثورة طويلة الأمد، وعلى أنه راه هناك الشباب المستعد أنه يقبض المشعل، على أنه هناك الشباب المستعد أنه يفدي الصحراء ويناضل من أجل تحرير الصحراء. لأن هذا حقيقة الاهتمام الكبير اللي عبرت عنه فيه الشباب شيء يفرح باله، لأنه يظهر على أنه كل الصحراويين اللي منهم ما غاد اليوم، اللي منهم ما اشتغل اليوم، اللي منهم ما اجبر اليوم يعني صيغة يدخل فيها هذا المعترك بشكل مباشر، هو مستعد أنه يدخله في أي وقت. وهذا في الحقيقة كان من بين الأشياء اللي رفعت المعنويات، على أنه إلى عاد اللي قال على أنه مثلا في يعني دعاية العدل يقول على أن الصحراويين ما تلاقوا خالقين، على أن الصحراويين مشتين، على أن الصحراويين ما تلهمهم قاع يعني النضال. العكس تماما، هذه الصورة كانت صورة مجمعة على مواصلة الصحراوي وتشبثهم إلى الأبد بنضالهم من أجل الحرية ومن أجل الاستقلال، متأكدين على أن الصحراء لا يحرها لا الصحراويين، وعلى أن كرامة الصحراوي ما لا يدافع عنها الصحراوي. فقط باختصار، أنتم رئيس يعني الاتحاد النسوي في الجمهورية الصحراوية، شنو دور المرأة لا في الانتخابات ولا في هذا المؤتمر هذا المؤتمر اللي ياسر من رجلي يعول عليه ويعتبروا على أنه استثنائي إن لم يكن استثنائيا؟ من أهم الأشياء اللي ميزت الثورة الصحراوية على أنها أعطت اعتبار للمرأة، ولو أن الثقافة الصحراوية والمجتمع الصحراوي أصلا من المجتمعات اللي تعترف مكانة المرأة وتقدرها، لكن الحركة السياسية جابت الدور السياسي للمرأة ورفعت هذا الدور، وأهلت المرأة ياك تكون مؤهلة للعب هذا الدور في المجتمع من خلال المشاركة في المؤتمر اللي كانت تفوق 38%، يعني كان كنساء، ومن خلال كذلك التوصيات والرسائل والبرامج الموجهة للنساء يظهر بشكل كبير اهتمام الدولة الصحراوية بالمرأة من خلال هذه البرامج، من خلال كذلك الفقرات اللي مخصصة في القانون الأساسي في الدستور، وحتى من خلال الرسائل والتوصيات، لأنه كانت هناك توصيات مثلا تهتم بالمشاركة السياسية للمرأة، دفع المرأة للمشاركة كجزء من المجتمع،
وهذا يتجلف على أن المرأة كانت شاركت في عمليات التحضيرية للمؤتمر منذ البداية. يعني من اللجنة التحضيرية كان اعتبار مشاركة المرأة، في الرئاسة كان اعتبار مشاركة المرأة، في كل اللجان اللي اشتغلت في إطار المؤتمر وفي جلسات المؤتمر، بداء من اللجان اللي كانت تتخصص بدراسة القانون الأساسي وبرنامج العمل والرسائل والتوصيات، كذلك لجنة الانتخابات اللي يلاحظ فيها كذلك يعني ارتفاع نسبة مشاركة المرأة. هذا كامل يعتبر اعتبار للمرأة كعنصر فاعل في المجتمع، واعتبار كذلك لأن المرأة هي جزء لا ضروري في المعركة، ضروري يعني في الوقت الحالي، ولكن كذلك هو واحدة من عوامل القوة اللي تبني عليها الدولة الصحراوية وتأسس عليها سياساتها من أجل دولة صحراوية، كيان صحراوي نموذجي متميز في المنطقة وفي العالم.